هيك يعني بتفتح هيدا راسها هيك. شو؟ بعطيك هذه. عن جد؟ ايوه. عن جد؟ ترم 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 تتم. لا بقلك هيدا المحتال. صوروا صوروا عم بتصوروا. جو جو. عبد الله. لا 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 عبد الله خلص، فكرتك بتحبني عبد الله. في هدية ثانية أنا مجهزها، في هدية مجهزها. شو يعني عيسى يعطيها ال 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 السلسلة وأنت تعطيها السلسلة وأنا قاعدة هيك في الوسط. والله ما عاش ما عاش يا سكينة. في هدية أنا مجهزها والله، والله في، بس اصبر. يا عمي أنا بمزح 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 يا عبد الله، والله صدقني إني زعلت. هديتي إني أشوفك كل كل صباح هون بالأكاديمية. شو يعني؟ إن شاء الله تصدقني. هديتي إني أشوفك وأطمن عليك وأقول لك صباح الخير يا عبد الله. شو؟ هالألعاب معهم. عم يجرب يصدق، بعده عم يجرب. مو عشان أصدقها، عشان أحسها زعلانة مني. حياتي أنت لك.